السلام عليكم البنات، كدرتو مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد باش تدوزو معايا النهار. اليوم النهار عندي عامر. اول حاجة درتها هي بديت بالفطور ديالي. اليوم اختاريت ندير واحد cheese toast وواحد ال black coffee، وانا كنقرا الكتاب اللي اختاريت نقرا هو ديال La Mujer de Arriba نتاع فريدا ماكفادن. هذا الكتاب هذا كيعاود لنا القصة نتاع فيكتوريا اللي من بعد واحد l'accident ما بقاتش كتحرك، ما بقاتش كتهضر، ولات عايشه بين ربعه نتاع الحيوط بوحدها، غير هي والزوج ديالها، وكتحس براسها وحيده. داكشي علاش الزوج ديالها شنو دار؟ مشى عند واحد البنت سميتها سيلفيا وقال لها واش تقدري تولي مساعدة نتاع المراة ديالي وتبقاي معاها. هي قالت له اه، كنت محتاجه الفلوس. ايوا شوية هي سيلفيا تلقى واحد الكتاب نتاع فيكتوريا كانت كتكتب فيه القصة ديال حياتها. واحد شوية بدات كتشوف بان داكشي كاع اللي قال لها الراجل نتاع فيكتوريا ماشي هو اللي مكتوب في الكتاب نتاع فيكتوريا. ولات كتشوف بان المعاملة اللي كتعيشها ماشي هي اللي كانت كتعيشها فيكتوريا. ولات كتسائل واش كلشي تمثيل او لا كلشي بصح، شنو وقع لفيكتوريا بصح، واش كاينه شي حاجة اخرى اللي مازال ما عارفاها. وواحد القصة اللي مشوقة بزاف الصراحه، كنقول لكم انكم تقراوها بعينكم مغمضين. الصراحة كاع الكتوبه نتاع فريدا ماكفادن كيعجبوني، كنقراهم باكثر 3 ايام كنتعطل فيهم، في نهار يومين كنكون قريت كتاب كامل لحقاش مشوق بزاف. دابا صافي ملي كملت فطوري غادي نلبس حوايجي وغادي ندير مع ال makeup routine. اول حاجة كنديرها هي الواقي ديال الشمس، concealer، ريميل، blush، gloss، eyeliner and that's it. دابا صافي مشيت الطوموبيل، ديماريت الطوموبيل وقلت بسم الله الطريق للخدمة. نخليكم تستمتعوا بالطريق، صراحة الجو غزال كان اليوم. هنا وصلت للخدمة، صافي صورت لكم غير هذا المقطع. من بعد صافي خرجت من الخدمة ورجعت للدار، صافي قبل الطريق. الصراحة انا كنت عيانه، الطريق كتهلك شوية، ولكن المهم معليش الحمد لله على كل حال. من بعد ملي وصلت كليت واحد الكباب اللي كنت شريته من برا، وانا كنتفرج في ال BookTok، كنتفرج في ال readathon نتاع 24 ساعة. قولوا لي واش بغيتو ندير لكم، انا متشوقة باش ندير. من بعد عاود مشيت خدمت، ودابا راني راجعه من الخدمة. من بعد صافي زدت الطوموبيل مع راجلي ومشينا لجيرونا. كان خصنا نقضي واحد الشغلات اللي كان كيسوق. انا هزيت ال Kobo ديالي باش نقرا، لحقاش قلت لكم هاد القصة مشوقة بزاف وباغا نعرف شنو واقع. واحد من الاسباب اللي كيخليني نقرا فريدا ماكفادن هي انها عمرك ما كتقدري توصلي للنهاية، النهاية ديما كتكون مختلفة. في كاع الكتب ديالها كتقولي لا هذه هي النهاية 100%، ولكن من بعد كتوصلي تقريبا للاخر نتاع الكتاب وكتقلب لك القصة كاملة، وهذا الشيء انا كيعجبني بزاف. هنا صافي خدينا واحد توست ديال ماشي توست، المهم هاد ال crackers هادو. ايوا مشينا قضينا شغلنا في بلايدر الاول، ومن بعد عاد مشينا لخير. هنايا صافي وصلنا ليروي ميرلين، وكان واحد الغروب غزال ما شاء الله. الصراحة واخا صورت التليفون. ظالمه ظالمه ظالمه. شفنا شي حويجات، ولكن كان خصنا نطلعوا للطبقة الفوقانيه اللي هي فين فيها داكشي نتاع البني وكلشي. صافي هنايا مشينا خدينا واحد القهوة مع واحد les frites بواحد la sauce ديال التروفه، كانوا لذاذين. هيا عاوتاني كان الراجل ديالي كيقرا واحد الكتاب بالعربية وانا وصلتنا القهوة ديالنا، so delicious, love it. Last but not least، صافي قبضنا الطريق ورجعنا للدار على خير وبخير الحمد لله. وبنقول لكم شكرا بزاف على المشاهدة ديالكم، على الدعم ديالكم. ما تنساوش ديروا like, subscribe and comment, and thanks for watching. Goodbye.